Alors, voyons maintenant la correction de G. Alors, fait l'exemple هذا عندنا G فيها donc 4x moins 3 facteur x plus 7 moins 16x au carré plus 9 est égal à 0. Alors انا اول حاجه غادي ندير هو نفكر واش عندي ديفلوبمون ولا فاكتوريزاسيون. دونك غادي ندقق مزيان في هذه المساله هذه فاش تعطاني دونك او كاري وعندي واحد العدد اللي كنعرف الاو كاري ديالو. دونك بحال مثلا 16 راه كنعرفها كتكتب على شكل دونك 4 فوا 4 يعني 4 او كاري. انكور 9 حتى هي كنعرفها كتكتب على شكل 3 فوا 3 يعني 3 او كاري. دونك هادشي علاش انا جيسيي دونك دو سامبليفيي. انا خصني ضروري تبان ليا واحد الموا ما بين 16 اكس او كاري و 9. دونك هادشي علاش غادي نحاول ندير ايت ايكيفو ا 4x moins 3 facteur x plus 7. هنا غتكون عندي موا ياك. دونك موا يعني غير غتحاول تفاكتوريزي بموان زان. دونك موا وندخل بارونتيز. دابا il est évident que هنا غتبقى عندي x au carré moins 9 est égal à 0. دونك فوالا غادي نكتب encore est équivaut à هنا. الا ما بغيناش نعاودو نفس الكتابه ممكن نديرو هنا عندي 4x لو تو كاري وهنا موان 3 او كاري، ولكن غير باش نمشيو ايطاب باغ ايطاب ماشي مشكل نعاودو هادشي. دونك يتيكيفو ا 4x moins 3 x plus 7. دونك هنا جيكري موان. دونك هنا غتعطيني رابيدمون دونك بحال هنا 16. دونك 16 راه كتساوي هي 4 او كاري. دونك وعندنا 16 فوا x او كاري اللي هي 4 او كاري فوا x او كاري. دونك هادي هي 4x لو تو او كاري انكور 9. دونك 9 هي 3 في 3 هي 3 او كاري. دونك فوالا غير هذا غير واحد البتي رابيل هو اللي غادي نستعملو هنا. غادي نحاولو نوظفو هاد المسائل هادو اللي وريتكم هنا pour factoriser هذاك l'expression. Finalement غادي نقلب على le facteur en commun. هنا factorisation en utilisant donc l'identité remarquable numéro 3. ومن بعد غادي نستعمل la factorisation en utilisant donc le facteur en commun en cherchant le facteur en commun. Donc voyons هنا غتعطيني كيف قلت لكم غتعطيني donc 4x le tout au carré moins 9 اللي هي moins 3 au carré moins 3 au carré. نخليوها هكا اونتر بارونتيز ماشي مشكل غير باش نبينو المتطابقه الهامه اللي غادي نستعمل. دونك الا عندي ا او كاري موان بي او كاري هذه راه كتكتب على شكل ا موان بي ا بلس بي يعني كتشد غير هاد الاعداد كتحيد الاس كتحيد منهم الاس وهاد الاشاره مره كتخليها مره كتقلبها. دونك سي تري فاسيل. حتى هنا عندنا او كاري او كاري. Donc voilà, on essayons maintenant de continuer. Donc on va atteindre 4x moins 3 x plus 7 هنا moins. Donc كيف قلت لكم نحيد لو كاري. Donc voilà غادي نحيد لو كاري لهادي نحيد لو كاري لهادي ونخلي البارونتيز ونخليها كيف ما هي هاد ليكسبرسيون ونزيد واحد ليكسبرسيون مضروب في هذا بيناتهم بلس. سي تري فاسيل à retenir à la propriété. On rappelle bien à la propriété très importante. Voilà يعني غتعطيني 4x moins 3 facteur 4x plus 3 est égal à 0. Maintenant je cherche le facteur en commun. غادي غير نسطر عليه. دونك لو فاكتور ان كومان يعني هذاك لو فاكتور اللي كيتعاود وكنسميه فاكتور هذاك العدد اللي كيكون مضروب في الاخر. دونك فوالا هذا كنسميه فاكتور بيسكو كيتعاود غنقول عليه فاكتور ان كومون. دونك فوالا ما ناخدش هذا ما غاديش ناخد هذا علاش لان هنا عندي بلس وهنا عندي موان. دونك خصني نشوف اللي هو بحالو شي حاجه بحالو. هذا هو المعنى. دونك بحالو خصو يكون بحالو. هذا هو اللي كنسميه فاكتور ان كومون مشترك بيناتهم.
دونك دابا فاش قلبت على لو فاكتور ان كومان ممكن انني نعمل به بهاد لا فاصون. يعني غادي نحصل على 4x moins 3 فاكتور ونخلي لي تيرم دونك اللي ماشي ان كومان. نوبلي با هنا عندي موا ولكن خصني نوظف هنا البارونتيز زائد 3 كتساوي 0. جو فيرم لا بارونتيز هادي. Voilà, je continue. L'étape suivante consiste à simplifier l'expression entre les deux parenthèses. ومن بعد غادي نطبق donc le produit en croix. Donc ce sont des étapes à suivre afin de résoudre l'équation. Donc voilà, غادي تبقى لي هنا 4x moins 3 facteur. Notez bien هنا عندي donc des parenthèses خصني نتخلص منهم. Donc dans un premier temps نتخلصوا منهم. Donc تعطيني x plus 7 moins 4x. Donc كنحيد les parenthèses. Si les parenthèses sont précédées par un signe moins كنحيدهم وكنشونجي les signes ديال les nombres ou bien les termes qui se trouvent à l'intérieur ديال هادوك les parenthèses. Donc moins 4x moins 3 est égal à 0. J'essaie rapidement d'effectuer le calcul. Donc 4x moins 3 facteur, donc x moins 3 moins 4. Donc هنا غتعطيني 7 moins 3. نجمع الأعداد مع بعضياتها هي الأولى. 7 moins 3 غتعطيك 4 و x moins 4x اللي هي 1 ناقص 4 غتعطيك ناقص 3x. دونك سوا ندير ناقص 3x عاد نكتب حداها زائد 4 ولا نكتب 4 ناقص 3x. دونك غادي ندير ناقص 3x زائد 4 كتساوي 0. اذا هنا في هذه المرحله هذه فاش كنحصل على برودوي بحال هكا، فاش تيكون عندي برودوي بحال هكا هذا كنسميه برودوي نول. دونك امتى كيكون عندي هذا البرودوي نول؟ دونك فوقاش كتكون عندي سوا a égale 0 سوا b égale 0 ou bien في الحالة اللي غتكون فيها a égale 0 et b égale 0. دونك يعني هنا غادي ندير لو شوا، غادي ناخد هاد لا سيتياسيون. هاد لا سيتياسيون غادي نقول دونك غير واحد فيهم يكون نيل سيفي بور افوار 0. دونك هذا هو كيفاش كنوظفوا هاد لا بروبريتي. نوتي بيان هاد لا بروبريتي ما صالحه الا في الحاله فاش تيكون عندي ايغال 0. دونك فاش تيكون عندي هنا ايغال 0 تما في كنوظف هاد لا بروبريتي. دونك كوم فويي هنا عندنا واحد لو سين دو لا ملتيبليكاسيون غير ما بيناش انتر لي دو بارونتيز. دونك هاد لو سين هادي كنغومبلاسيها ب او. هنا كندير 4x moins 3 est égal 0. هنا moins 3x plus 4 est égal 0. من بعد j'essaie donc d'isoler x encore. هنا 4x moins 3 يعني 4x est égal 3 يعني x est égal 3 divisé par 4. ou donc هنا moins 3x يعني غتولي عندي 3x كتساوي 4 يعني x كتساوي 4 على 3. x كتساوي 4 على 3. Finalement, j'écris la solution de cette équation sans entre deux accolades. يعني كنكتب s entre deux accolades الصغير عاد نتبعو الكبير. دونك الصغير راه باين هو 3 على 4 والكبير هو 4 على 3. Donc voilà finalement la solution de l'équation. À la prochaine, donc en continuant la correction de cet exercice.